السلام عليكم، ازيكم يا جماعة؟ معاكم احمد امين، والنهاردة الفيديو ال 14 من سلسلة ال HTML بتاعتنا. النهاردة هنتكلم عن حاجة آم، مش بتستخدمها كتير مانيوالي، انت حرفيا بتسيرش وبتاخدها كوبي بيست على طول مرة واحدة، مالكش دعوة، بتشغلش دماغك. بس هي الفكرة كلها ان انت محتاج تعرف السيمبلز دي بتتكتب ازاي. طيب ايه هي الحاجة دي؟ اسمها HTML entities. الانتيتيز اللي هي الحاجات دي. يعني دي مثلا اللي انا اعرفها، دي اللي هو اكبر من واصغر من الكوبي رايت، اليورو، الدبل كوتيشنز، مش عارف ايه الحاجات دي كلها. فدي الكومن، يعني حتى انا اهو، يعني common special characters in HTML، اللي هي الانتيتيز المشهورة في ال HTML. انت عشان تعرف انت محتاج تستخدم ايه، ومحتاج تعرف الكود بتاعها، ومحتاج تعرف الحاجات كلها بتاعتها، فانت هتخش مثلا على موقع زي الامور ده. احنا عندنا في التيبل بتاعنا بيقول لك ان انت لو عايز الكاركتر ده، فهو بيمثل الانتيتي بتاعته بكذا، وال والديسيمال بتاعه بكذا، والهكسا ديسيمال بتاعه بكذا، ومش عارف ايه، وده الديسكريبشن بتاعه. ولو انت عايز تترايت، شوف انت ممكن تغير ايه وتعمل ايه وهكذا. خلاص. ده مثلا تيبل بيعرض لك القصه دي. بس الفكره ان هو بيقول لك ايه، ان احنا HTML4 بقى. لو انت عايز ال HTML5 اللي هي الحاجات الحديثه المفروض اللي تقدر تستخدمها في البراوزر تكون مدعومه سيكا من HTML5، فانت تخش على الشابترز التانيين، فدول مدعومين من ال HTML5. وبيقول لك مين هم السبورتد، خلينا نقول ايه، براوزرز للقصه دي. خلاص. وطريقه كتابتها ان انت بتاخد اسمها، او بتاخد الهكسا او الديسيمال كود بتاعها، وتحط قبليها الاند، اللي هي العلامه دي. ثانيه واحده، اللي هي دي، اللي هي العلامه دي كده. وبنكتب بقى الايه، الهاش، وبعدين بنكتب السيمي كولون في الاخر. بس يعني حتى طريقة كتابتها نفس القصة هنا اهو. لو كبرنا بتكتب الاند دي، وبعدين اسم الكاركتر، وبعدين السيمي كولون. بس فالموضوع بكل بساطة، انت بتعوز تعرف انت هتستخدم ايه بالظبط، وبعدين تستخدمه في المشروع بتاعك، او في البروجكت، او الصفحة، او الحاجة اللي انت بتبلدها عموما. يعني انت مثلا عندك، لو هنخش على اللي هو W3 schools، في الفوتر بتاعه هتلاقيه تقريبا، ها فين الكوبي رايت؟ كوبي رايت ماشي، هو قال لك all rights مش عارف ايه reserved مش عارف ايه، ما جابش العلامه بتاعت كوبي رايت. بس اللي انا اقصده ان هو يعني مثلا كوبي رايت دي مشهوره، بتبقى موجوده في اخر الويب سايت مثلا. اللي انا عايز اوصله من الفيديو ده، ان انت في سيمبلز وفي حاجات ممكن تتعرض ليها ان انت تعملها في الويب سايت بتاعك، انت بتستخدمها لمجرد ان انت ما انتش عارف تمثلها ازاي. الحاجات دي كلها كده انت مش عارف تمثلها ازاي، مش عارف ترسمها، مش عارف تعمل. لا، هي موجودة HTML entity، تعرف بس اسمها ايه، وبتسيرش عنها، بتجيب الكود بتاعها وتمثلها عندك في البيج بتاعتك. طيب احنا هنا في المثال الاولاني ده، ما انا ممكن اكتب اكبر من واصغر من الكيبورد عندي. بس الفيجوال ستوديو كود والبراوزر كمان هيشوف ان دي، لا، انا مش حاسسها. هيقول لك يا معلم، ده براكت اصلا من ضمن البراكتس بتاعت التاجز. في الجافا سكريبت في حاجه اسمها سكيبنج كاركتر، اللي هو بيكون الباك سلاش تقريبا، او مش عارف، هي دي تقريبا السكيبنج كاركتر. خلاص. عندك السكيبنج كاركتر ده بينفع في الجافا سكريبت لما احنا كنا بنعمل باك سلاش وبنعدي بيه مثلا السيمي كولون، بنعدي بيه ال الدبل كوتيشن، بنعدي بيه مش عارف ايه، بنقول له لا، ده انت السيمبل ده مش تبعك، يعني عشان ما يحصلوش ديتكشن. طبعا الحوار ده للناس اللي هي مبتدئه هتحس انه لا، ايه يا عم اللي انت بتقوله ده. بس انا بقول كده عشان هنتعرض له بعدين، ان في حاجه اسمها escaping كاركتر، مش عارف انا كاتبها صح ولا لا. والescaping كاركتر ده اللي هو عباره عن باك سلاش. والباك سلاش ده بيتعمل ليه؟ علشان لو احنا عايزين مثلا نريبريزنت بعده اللي هو الدبل كوتيشن، او غيره او غيره او غيره من اي سيمبل، ما بيعتبروش من ضمن الكود بتاعه. بس يبقى نرجع تاني نقول ايه اللي احنا عايزين نقوله النهارده. اللي احنا عايزين نقوله النهارده ان في حاجه اسمها HTML entities، تقدر تستخدمها في الويب سايت بتاعك على حسب النيد بتاعك، او انت عايز تريبريزنت ايه جوه الويب سايت بتاعك او جوه الويب بيج. طيب انا بعرف منين؟ انت بتعرف من الUI UX ديزاينر، اللي هو مفروض الشخص اللي بيوديك التصميم للموقع. بتقول له والله انت عندك الحاجه اللي انت جايبها لي من التصميم ده،
او السيمبل ده او النمط ده او الشكل ده، اللي هو مثلا هنعتبر ان هو اليورو ده او الكوبي رايت دي او الدبل كوتيشن دي رسمه ولا صوره ولا ايه بالظبط، هيقول لك والله لا ده انتيتي. فانت تروح تسيرش تقول فين الانتيتي اللي بتريبريزنت كذا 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 كذا، او الاستريكس او النجمه دي او مش عارف ايه او الشكل المعين ده او الاسهم دي او غيره. خلاص. ومن خلال كده بتروح مستخدمها بالكود بتاعها، وتقدر ان انت تستخدمها وتخلي لها فانكشناليتي اون كليك وقت الضغط او وقت الهوفرنج او وقت اي حاجه. الكلام ده كله ادفانسد، بس اللي انا اقصده ان انت هتضطر تستعمل الانتيتيز دي ان شاء الله في وقت ما من الاوقات بس. وهو ده السكشن الخاص بالانتيتيز كامله. وبص عليها بصه بسيطه خالص اصلا، لان انت مش هتضطر انك تحفظ الكلام ده حرفيا، انت بتسيرش عنه بتاخدوها كوبي بيست زي كده وتروح تحطها عندك في البروجكت. بس كده يا جماعه انا خلصت، اشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام عليكم.